سلام. الوصفة نتاع اليوم هي صوص الدجاج، والله وصفه تستاهل تجربوها. اول شي نديرو نحطو في مقلة مغرف زبدة ولا مغرف ونص تقريبا على نار هادية. نروحو للدجاج نتاعنا اللي كنا منقيينه déjà من قبل، نديرو له فلفل كحل وملح ونعمروه quantité مليحة، كمية كبيرة من الفلفل الاسود. نحطوه في المقله هكذا كما راكم تشوفوه باش نخلوه يتقلى ويدي لون ذهبي، يعني يولي la couleur تاعه dorée. صراحة مانيش عارفه واش نهدر، ما نعرفش نسجل، عندي problème في la caméra وما بغاتش تسجل لي، هياني حاصله وراني ندي copyright تاع الموسيقى. كما كنتو تشوفوا هنايا، شوفوا الدجاج اللي بدا يتحمر، زعما كنت تشوفوا بدا يتقلى. هاي la couleur اللي نقدروا هنا نديروا عليها توم وطوماطيش حتى يدي هاد la couleur باش عادة ديري ال sauce. Alors رانا نقطعو في الثوم en lamelles هكا، قطع طويلة ورقيقه. خلوه يتقلى على الاقل 2 3 minutes هكا الاولى وحده مع الزيت، ما نضيفولهش طوماطيش حتى يتقلى شوية هكا باش عاد تضيفي له طوماطيش. هنا راني جايبين زوج طوماطيش حبه مرحيه moyennes، كبار يعني تقدري تقولي. حطيناهم، ما ت mélanger ما والو، قرعي زيت طوماطيش concentrée تاعكم، هذا ساهل. Alors طوماطيش concentrée درنا مغرف ونص normalement وذوبناها في نص كاس ما. دوك تشوفوها هاي قدامكم تذوب فيه. ها هو دي طوماطيش concentrée، غادي تذوبها في نص كاس ما وتحطها. بصراحة مانيش عارفه نهدر والله، هاي صبروا معايا وصاي، مانيش عارفه شي يقولوا اصلا، يعني اصلا ما نعرفش يهضروا في يوتيوب فيديو تاع طبخ. على كل حال عبالكم بلي la recette تعلمتها معاكم انا اليوم، jamais درتها avant، ما عرفتش نديرها اصلا. هكا قلت لهم علميها لي باه نديرها، يا كنت نصورها occasion هكدايا. ملح، كاس ما، لازم قلت لكم لازم نديرو deux verres، زوج كيسان ما باين باش الدجاج شوية يتغطى ويطيب لنا من داخل. صاي هنا après نقولي تاع 30 minutes، على باليش الوقت parce que كنا دايرينه يتجمر على نار هادية، ما كناش مجهدين له وما حسبتش الصراحة الوقت. المهم كي يبدا هكا الصوص تشوفوها بدات تنقص وتقالت، تقدروا تنحوه. تشوفوا la sauce هكا تجمرت، تشوفوا كي تولي la sauce يتقال والدجاج باينة يولي طايب من الداخل. Je pense 40 minutes maximum، ما يوصلهاش، والله راني شاكه ما يوصلهاش، ما على باليش. كان جيت حدايا ماما كان سقسيتها. OK نجمو ت présenter وه مع la purée، مع بطاطا مقليه، مع الروز ابيض، اللي تبغوا ت présenter وه معاه يجي هايل والله.